ما هو ربك ما راح يشطب لك تخاذلك، ولكن لتحيي لك وضعفك. ولكم الفلسطيني بدافع عن شرفكم، ولكم اصحوا راحت هيبتكم، ولكم العالم بيستهزئ بكرامتكم، متمددين مغيبين سكرانين. أحاوين نخوتكم. راحت الكرامة لما الأقصى انداس، وراحت النخوة لما بغزة دكت الأجراس، وراحت العزة لما توفى الانهرس، والمية والأكل والدواء عنه انحبس. العدو مبسوط بشمت فينا، العدو مختل بيقتل فينا، العدو عملنا ترند وبلعب فينا، ولكم العدو مش راح يترك حدا فينا. أنا بحكي من جرح وجرحي بكبر، رهنت عليكم والعالم استصغر، قوتكم وإيمانكم ونخوتكم وعلي اتشطر وعليكم اتمسخر. ليش يا عرب النخوة معدومة؟ ليش يا عرب المروءة مهدومة؟ ليش يا عرب الشهامة